السلام عليكم محبين النباتات، محبين الزراعة. اليوم طبعا ردت اسمد هذا النبات واشوف شنو بيه. طبعا لا تشوف نبات ورقته، شوف شمس شوية، ورقته صفرة، شوف صفرة وعروقه خضر، شوف واضح بالتصوير نفس هاي كلش. واكثر شي يصير بالنموات الحديثة اللي تو طالعة، مثل ما يقول النموات الحديثة. هذا نقص حديد، يعني حديد هي مادة، بس ان شاء الله اشرح لكم عنها. هي مادة الحديد، يعني مو الحديد اللي هذا يستخدمونه مال بسامير لو من هالكلاوات، يقولوا لك هاي المادة الحديد يخلون بسامير جوا بالتربة، هاي كلاوات ترى، يعني صدق ذاك اسمها حديد، بس هاي مادة حديد اللي هي من العناصر الصغرى. الحديد من العناصر الصغرى اللي يمتصها النبات. طبعا ها شوف هسه نقص حديد، ان شاء الله راح طبعا تسميد. هسه اقول احنا نريد نسمد هسه النبات، هذا النبات نريد نسمده. شلون نسمده؟ طبعا شو هذا هو الحديد، المادة الحديد اللي ما شايفها، خلنا نوريكم اياها. هاي هي المادة حديد، هاي بودرة خاشوقة مال شاي، خاشوقة مال شاي على لتر مال ماي. اي بابا، لتر مال. طبعا هاي طبعا هو لازم اكثر، هسه تقريبا هي هاي الشجرة كبيرة لازم اكثر، بس احنا المثل اذا تحب اكثر سوي اكثر. خاشوقة مال شاي على لتر مال ماي. هاي طبعا الحديد تقريبا كل 15 يوم تقدر تسمدها، هو من اول ذب يعني ذبله راح يبين النتيجة. طبعا تسمد النبات وحبيت اوضحكم بالصورة. بالنهاية السلام ختام.